أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ما شاء الله. أوليس الذي خلق السماوات والأرض بقادر على أن يخلق مثلهم؟ بلى وهو الخلاق العليم. الله ما شاء الله. الله أكبر. إنما أمره إذا أراد شيئا. الله ما شاء الله ما شاء الله. إنما شيئا أن يقول له كن فيكون. أوليس الذي خلق السماوات والأرض بقادر على أن يخلق مثلهم؟ بلى وهو الخلاق العليم. الله أكبر. إنما أمره إذا أراد شيئا أن يقول له كن فيكون. الله أكبر. ما شاء الله ما شاء الله. جميل. فسبحان الذي بيده ملكوت كل شيء وإليه ترجعون. الله أكبر. جميل جميل جميل. أوليس الذي خلق السماوات والأرض بقادر على أن يخلق مثلهم؟ بلى وهو الخلاق العليم. إنما
إنما أمره إذا أراد شيئا أن يقول له كن فيكون. الله أكبر. عظمت قرآن. الله أكبر. ما شاء الله. فسبحان الذي بيده ملكوت كل شيء وإليه ترجعون. صدق الله العلي العظيم. ما شاء الله، سبحان الله.